السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السعال أو الكحة نوع من أنواع ردود فعل الجسم والرئتين للتخلص من المواد الضارة، وحديثنا اليوم سوف يكون عن السعال الجاف. فالسعال الجاف يختلف عن غيره من أنواع السعال الأخرى في أنه قد لا يكون مرتبطا بالضرورة بنزلات البرد أو غيرها من الأمراض الفيروسية الموسمية، بل إن مرافقته لأي منها واستمراره قد يكون وراءه أسباب صحية أخرى. السعال الجاف هو ذلك الذي لا يرتبط بوجود بلغم في الحلق، وفي بعض الأحيان يقترن السعال الجاف بالإحساس بوجود تورم واحتقان أو الشعور بدغدغة في الحلق، فيبدأ الشخص بمحاولة السعال للتخلص منه ولكن دون جدوى. ومن مساوئ السعال الجاف نقل العدوى، بالإضافة إلى تألم الشخص المصاب بالسعال وضيقه وضعف قدرته على النوم، وقد يصاب بالتهاب في الغشاء المبطن للجهاز التنفسي بسبب قوة السعال. ولكي نبتعد عن الأدوية إن لم يكن هناك داعي لها، يمكن الاستفادة من العلاجات الطبيعية للسعال الجاف للتخفيف من السعال، ويكون تحت يدك في كل الأوقات بعيدا عن الأدوية والمضادات الحيوية. لذلك نقدم لكم اليوم العلاج الطبيعي للسعال الجاف مهما كان قويا لتهدئة حدته والتخلص منه في يوم واحد بإذن الله. فاصل قصير ونعود. هناك بعض العلاجات المنزلية التي تجدي نفعا في علاج السعال الجاف، ومن أفضل هذه العلاجات والتي تعطي مفعولا منذ اليوم الأول لاستخدامها هو تناول مغلي بذور عين الجرادة. بذور عين الجرادة أو بذور الشبت، وهذا هو الاسم الأكثر تداولا، هي عشبة خضراء اللون ذات أزهار صفراء وبذور بنية تتميز بطعم ورائحة مميزين، وتحتوي على قيمة غذائية مرتفعة وقيمة علاجية هامة جدا لاحتوائها على الزيوت الطيارة وبعض المواد الآزوتية والراتنجية والنيتروجينية، بالإضافة للمواد المخاطية. طريقة استخدام بذور عين الجرادة لعلاج السعال الجاف: تستخدم بذور عين الجرادة عن طريق غلي ملعقة طعام كبيرة من هذه البذور في كوب من الماء، ويتم غليها بالطبع جيدا لمدة 3 دقائق، ثم تصفى وتشرب قبل النوم مباشرة. ويمكن شرب هذا الكوب بدون تحلية، أو يمكن تحليته بملعقة صغيرة من العسل الطبيعي، لنحصل في النهاية على نوم هادئ وطبيعي خالي من السعال. وفي صباح اليوم التالي سوف نلاحظ اختفاء السعال بشكل كبير. وللتخلص من السعال الجاف نهائيا نكرر شرب مغلي بذور عين الجرادة مرة صباحا ومرة مساء، وبإذن الله سوف نتخلص من السعال مهما كان قويا. نصيحة أخيرة: يمنع منعا باتا تناول بذور عين الجرادة خلال فترة الحمل. كذلك ينصح مرضى الكلى بعدم تناول بذور عين الجرادة أو استخدامها. نتمنى لكم يوما خاليا من الأمراض، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.